السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معكم احمد فهمي قناه ليدرشيب. النهارده معانا دفايه زيت 11 ريشه. الزبون بيقول ان المشكله فيها بتطرقع، لما بتشتغل بتقعد تطرقع، تطلع صوت طرقعه او فرقعه كبيره. فده طبعا احتمال اساسي ان نسبه الزيت قلت، وده طبعا خطر جدا، ممكن يعمل مشكله في الهيتر وتغير الهيتر. فاحنا هنبص على الزيت وهنمشي عليها مع بعض واحده واحده كده. الفريم بتاعها دوت في سوستة من هنا، وهنا في مسمار بنفكه عشان الوش خاص بالثرموستات ومجموعة الكهرباء. ده مفتاح الهيتر، ده بيشغل هيتر واحد او هيترين، لو متوصل 2 هيتر مع بعض ممكن نشغل واحد، ممكن نشغل 2. دي الثرموستات بيفصل بيها. ده السيرمو ديسك بيفصل عن ارتفاع درجة الحرارة زيادة عن اللزوم كحماية وسيفتي للدفاية. طبعا احنا هنفك كل كده الاطراف دي من هنا، بحيث ان احنا نفك الهيتر ونشوف الهيتر نسبة الزيت فيه قد ايه، ونحاول ان احنا نظبطها. ده هيتر واحد، دي الكارت بتاعت هيتر واحد. فردة الإرس طبعا. أحيانا الهيتر ده بياخد وقت عشان فكه، طبعا عشان الزيت درجة الحرارة العالية، فبيبقى الجوان إيه بينشف شوية. الزيت ناقص طبعا جامد، مش اي
زيت اخواننا طبعا بنستخدمه هو زيت درجته اقل من 48، هو مكتوب على الزيت نفسه خاص بدرجات الحرارة العالية، نسبة لزوجته 48. طبعا الزيت بيخس عشان الجزء التاني. نحاول نميلها بحيث ان احنا نملى التنكين. نربط تاني طبعا بنفس الطريقة عشان نتأكد مفيش تسريب زيت موجود منها. طبعا المفروض الصيانات دي بتبقى صيانة دورية، يفضل انت بتعملها حد فني يكون يعرفه كويس. دي الطرف التاني. انواع الزيت بقى بتختلف في اللزوجه، نسبه اللزوجه لما تكون عاليه بيبقى خطر جدا على الدفايه. دي الفرده الكومه مشتركه. لا فيز طبعا عشان ما تلمسش في الاطراف التانية، لازم ايه دايما فردة الإرث زي ما قلنا قبل كده ان هي لونها بيبقى دايما اصفر فقط، وعلى حسب برضو لو في اجهزة تختلف بس تبقى لوحدها لازم نعلمها عشان ما نختلفش فيها تعمل معانا مشكلة. كده احنا وصلنا تقفيل الاسلاك كلها، هنأكد عليها رباط. الديسك بعد كده هنوصله طبعا عشان ده برضو من ضمن دوائر الحماية اللي موجودة، عبارة عن تربيتين ان واوت.
كده خلاص كل الاسلاك اتقفلت. قفل من تحت فوق. فاضل الحزام الخارجي. كده وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معانا. اي كومنت اي استفسار احنا تحت امركم في اي وقت. كان معكم احمد فهمي في نقطة الشيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.